بسم الله، نبداو على بركه الله. الروتين الاول اللي غادي ندير ان ماشين لافي. غادي ندير الحوايج ديالي هنا. راه ملي كندير لي كورس كنحيد كلشي، كنعقم كلشي حوايجي. داكشي باش كينمسح. والمهم داكشي اللي غادي ندير. فوالا. لا ماشين كتهز غير 5 كيلو، ما غاش تهز ليا كاملين الحوايج. غادي نشوف داكشي اللي غادي يدخل فيها. فوالا، ها هي غادي ندير فيها هاد الليكيد ديال ماشين لافي. هو صافي، وغادي نسدها يا البنات. وحيت انا كنصور لكم بواحد الكاميرا ما غاديش نقدر هانتوما. غادي نسدها وغادي ندوز الروتين الثاني. كل بنات لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ صباحكم مبروك. بعد ما ماشيين لافي غسلت ليا الحوايج ديالي. شت الشمس وقلت غنبروفيتي باش نشر الحوايج ديالي. غادي نشرهم هنا. هانتوما كتعرفوا حنا ما عندناش السطوحه، ما عندناش بحال المغرب. عندنا هاد الشمس، هانتوما كتشوفوا الشمس زوينه. ها هي. اوب. وحنا عندنا الجو زوين اليوم. حنا اليوم 4 ماي. ايوا تبعوا معايا، ما تمشيوش بعيد، غادي نشرح معكم الحوايج. هنا الشمس ديال فرنسا راه ماشي بحال ديال المغرب. كتمشي وكتجي كتشوفوا. الظل كاينه، الشمس دروك راه مشات عاود. ربما غادي تكون عاود الشتا، ما عرفت. الا درناهم لداخل خصو يجلسوا 3 ايام حتى 4 ايام باش ينشفوا، وكتكون فيهم شويه الريحه. دونك انا شفت. صافا. bientôt l'école. Tu veux bientôt l'école? Maman, elle a dit qu'il n'y aura plus d'école. Ah Il y aura d'accord. plus d'école parce qu'elle ne travaille pas, du coup elle peut nous garder. Ah c'est vrai. Ouais, c'est mieux d'aller au mois de septembre. Et en plus, c'est le père qui l'a dit, lui, il veut pas ouvrir l'école. Ouais, c'est pas mieux pour vous. Et par contre, non. Oh, merci. Oh, merci. Oh, c'est moi, j'ai marqué un peu. Allez,
رجعات البنات باش الشمس عاود رجعات. كتمشي وكتجي. صافي البنات انا قربت نكمل. والشميون حيدها. البنات انا كملت المشير ديال الحوايج. دوكا غادي ندخل ندير معكم ديك التحليه ديال الكاستر ديال لي فيغين، وبديت ندير معكم واحد الجي دورانج. ندير معكم واحد 2 وصفات. صافي هادشي اللي كاين البنات. تبعوا معايا، ما تمشيوش بعيد. على بركة الله غادي نبداو بهاد المايزينه كما كتشوفوا هذه. وكاين عندنا الحليب، لتر د الحليب، وتقدروا ديروا على حساب اللي بغيتو. و 2 خمارات ديال الفاني، هادو اوبليغاتوار ديروا 2 حتى 3 على حساب اللي كتبغيوها اللي كتبغيوها. الملحه، واحد القرصه ديال الملحه. السكر ما عامرش الكاس، غير واقع شويه حتى لهنا. وغادي ديروا 4 البيضات ولا حتى 5 على حساب الا كانوا كبار. غتخرجوهم على حراره الغرفه واحد ساعتين ولا 3 سوايع. انا عندي شويه صغار، غادي ندير 4. المهم داكشي اللي عندكم. والتحليه غادي نديرها بهاد لو بتي بو، هاد لي بتي غاتو كما كتشوفوا. هادو صغار ديروها باللي بغيتو، باوريو. انا داكشي اللي عندي. كتعرفوا دوكا الحجر الصحي ما نقدروش نخرجوا نجيبوا داكشي اللي بغينا طول الوقت، ما نقدروش. دونك انا هادشي اللي بقى عندي، وغادي نقضيو به وصافي بحال العاده نقضيو. وخاص الحليب، ديركم الحليب. وفي الاخر غادي نديرو ليها المايزينا. كتعرفوا بحال هي التحليه ديال الفلو، المايزينا ولا النشا اللي عندكم هذا. وغادي ندير لها شويه ديال الكاكاو، ونزيد عليها شويه ديال الشوكولات الا بغيتو الا حبيتو. ما بغيتوش دروكا بسم الله على بركه الله. غادي ندكوها
القمة هاد القمة مزيان. المهم غادي نهرمشها، ماشي نهرمشها، المهم ندير لها بحال بتيت بوسيير، ندقها مزيان ولا نرجعها ولا اللي بغيتو. المهم غادي تدقوها سواء عندكم في لاباراي، سواء راه نديرها غير بواحد الميكا، ندير لاباراي ديالي خاصره وغادي ندقها ونرجعها معكم. وعلى فكره غادي نقول لكم لي كيسات هادو فاش غادي نديرها ان شاء الله. هادو لي كيسات نتوما كتشوفوا بحال هادو الحجم اللي عندكم، ونديرها انا ولا كتعرفوا لا سويت. دروكا راه كملت البنات. هانتوما كتشوفوا هاد الكيسات غادي نعمرهم وغادي نديرهم معلقه ولا جوج على حساب. الخليط ديالي ها هو، ديروا ليه 2 معالق الزبده 3 على حساب تيتجمع، ولا عندانات ولا العسل. المهم تجمعوه كما قلت لكم، تخلطوا على هذا القياس تيتجمع شويه هكا صافي. دونك غادي نبدا ان شاء الله معكم باش نبقى نعمر. بسم الله على بركه الله. دونك غادي نبدا ونبقى نعمر هاد لي كيسات ولا هاد القوالب ولا اش كيقولوا لهم، عرفتش كيقول لهم. المهم ما تعمروهمش بزاف، ديروا غير شويه، جهد معلقه صافي. ولا المهم انا عندي هاد الباكيه صغيره ما عرفتش تخرج ليا كلشي هادشي ولا لا. نبداو ديما على هادشي اللي غادي يكون في الثلاجه هو الاول، عاد غادي نبداو بما باقي لورغانيزاسيون. غادي نعمرهم البنات وغادي نحاول بشي كاس ولا بشي معلقه، ولا نحاول زعما نديرهم مزيان يكونوا غاليزي، يكونوا زعما دايرين متساويين. عندنا نورمالمون هاد لي كيسات صغار شويه، خص يكونوا شويه طوال حيت غادي ندير فيهم باقي، غادي ندير عليهم داك الخليط، ما خصهمش يكونوا عامرين. فوالا وغادي هانتوما كتشوفوا بحال دوكا هذا. مثلا انا غير قلت هذوك هذا وديروا لهم هكا باش يديروا بحال هكا. غادي نكملهم البنات وندير معكم وحده ولا جوج. بحال هذا الشكل غادي نكملهم ونرجع معكم. الكيسيت هما عمرتهم وانتما كتشوفوا كيما دايرين، كنظن باينين ليكم. دروك غادي نديرهم في الفريجيدير وغادي نرجع لحاجه ثانيه. دروك البنات غادي ندير الحليب، غادي ندير تقريبا جهد لترو على حساب داكشي اللي عندكم، لا كيسات اللي عندكم باش نعمرهم واحد شويه. غادي نوري لكم، سمحوا لي واش غتبان لكم ولا لا. غادي نهرس البيض. دوكا ندير 4 البيضات، الا عندكم حتى 5 6 ديروا. غادي ندير السكر، سمحوا لي درت هذا يمكن نضركم حيت انا هذه هي الكوزينه ديالي ما فيهاش اورغانيزاسيون. المهم ندير السكر البنات نتوما كتشوفوا.
غادي نطرب الحليب، ها هو درتو. انا غادي نطرب هذا مزيان مع السكر، كتخليو الحليب حتى كيغلى، عاد كتزيدو على هذا الخليط، على هذا الخليط اللي درت انا. هذا السكر مع البيض، نزيدو عليها الملحه. دروك البنات الحليب راه هو غلا نتوما كتشوفوا، غادي نزيدو شويه بشويه لهنا، شويه بشويه، ما تزيدوش بزاف، غادي ما يكللش البيض، غير شويه. وغادي نخلي واحد النص، واحد شويه، وغادي نزيد عليه المايزينا، واحد 2 معالق ونص. نزيد عليه واحد 2 معالق بومبي زعما كبارين، 2 ونص، عامرين هكا. صافي هادشي غادي ندير، غادي ندور. هنا، عاد غادي نزيدو الخليط اللي حدايا، ندورو قبل ما حيت هو تيكون شويه حبيبات، واحد يدور زعما مزيان. المهم ملي غادي ندورو غنرجع معكم. البنات انا خلطت النشا نتوما كتشوفوا، دروك غادي نزيدوها هنا على الخليط اللي درت هنا، نزيدوها شويه بشويه. كما قلت لكم قبل ما ديروش النشا دوروها هي الاولى. ها هي، وعاد غادي ديروها في هذا، ديروها عاود ترجعوها في استسمح، تزيدوا ليها 2 خمارات ديال الفاني، 2 حتى 3. تدوروا وغترجعوا الخليط لهنا. صافي غترجعوا الخليط وبقى تسناو شويه حتى يطيب لكم، زعما حتى يطيب لكم الخليط. وعاد كما قلت لكم غترجعوا الخليط لهنا، ديروا النشا دوروها، عاد ترجعوها في العافيه، غتحركوا شويه بشويه. هاد المرحله مهمه وما خصكمش تخليوه سينو غادي يتلصق لكم، غادي يتلصق في ساعه. ديروا في العافيه حتى تشوفوا الفقاعات، صافي حبسوا، داكشي اللي كاين. ملي غادي يطيب الخليط غنرجع معكم باش نقول لكم اش غندير. الخليط البنات ها هو طاب، وانتما غيكون الفقاعات سدوه زعما طفيو النار، وغادي تقسموه على قسمين، ديروها النص هنا ونص هنا. غادي تزيدوا واحد معلقه كبيره ديال الكاكاو، وحده بركه. غادي نزيدوا لها شويه الشوكولاط الا بغيتوش خليوها هكاك. سينو ديروا الشوكولاط ديال داك الشوكولاط الحلو اللي كياكلوا الدراري في الحليب الماء الصباح، صافي وخلطوا. باقي عندي هنا ما عرفتش
باش نضيعو غادي باش نرجعوه هنا عاود وغادي ندورو مزيان حتى هاد الشكلاط اللي فيها باش تذوب. فيها بزاف المراحل ولكن صدقوني بنينه بزاف غتشوفوا. انا غادي حتى يذوب هاد الشكلاط وهاد الخليط غتخليوه تقريبا نص ساعه حتى لساعه واحد في الثلاجه، ولا غير نص ساعه بركه. ولا تخليوه في حراره المطبخ، تخليوه في واحد القنب وخليوه حتى تحيد منه هاد الحراره هاد السخونيه. دوك انا الهدف ديالي قسمته على جوج باش ندير جوج طبقات. الطبقه الاولى ديال هاد الطبقه البيضاء ديال الفاني، وهاد الثانيه ديال الشوكولاته. صافي هذا هو دابا غنقربو لكم. ها هو تقدروا تزيدوا شويه الزبده الا بغيتو، ما بغيتوش خليوها. هانتوما ريحته زوينه. فوالا زوينه هاد التحليه، زوينه في السحور ولا في علاش لا في ملي كتقدموا الاطباق ديالكم كتكون زوينه وكيبغيوها الدراري الصغار. صافي البنات غادي نخليوها كما قلت لكم واحد ربع ساعه حتى نص ساعه، وغادي نرجع معكم باش نوريكم باش نديروه في الكيسات. دوكا الخليط راه هو برد شويه، وانتما كتشوفوا كدوروه. الخليط ديال الشوكولات وهذا الخليط ديال الفانيلو اللي قسمت. هادوك لي كيسات راه ما جبتهم في الثلاجه. ودوكا نبداو ان شاء الله. غادي تبداو بالتحليه الاولى، غتهزوا هذا ديروا واحد المعلقه تشوفوا، حيت غادي نزيد عليه الخليط الثاني. دوك ما خصش يتعمر بزاف، ديروه بالمعلقه ولا ديروه زعما اللي عندكم. وفي غاميزير اللي خصو غتزيدو، ما خصش. انا غير عندي هاد لي كيسات صغارين شويه، نورمال ما خصني دوك الكبارين، مي ما عنديش كما قلت لكم عديت بهادشي اللي كاين. صافي كما قلت لكم اللي خصو زيدو. هادشي راه ماشي يخسر، اللي بقى ديروه في تسميح البنات. غادي نغسل غير هادي باش ندير الاخرى. هانتوما كتشوفوا الخليط كي داير، ها هو. غادي نزيد عليه الخليط الثاني، الخليط ديال الشوكولاته. ما قلت لكم البنات ما ديروش بحالي، الا بغيتو ديروا دوك لي كيسات الكبار تيجي زوين زعما المنظر. وصافي غتخليهم في الثلاجه واحد بحال هكا. الا درتوهم البنات دروكا في الصباح في الليل، خليهم حتى للصباح استحسن. زعما الواحد يدير. انا غير في الليل ما كيكونش عندي الاضاءه مع الضو يكون خايب. ما ساهلين. كنحاول نزرب حيت كنعرف الناس ما كيبغيوش بزاف الفيديو يكون كتير
كبير. انا راه البنات استسمح لكم، ما انا ما كاين عندي السوايع بزاف، داكشي كندير لكم بعض المرات 20 مينوت 25 30 مينوت باش نكمل، حيت انا كيكون غاديه في عامين وخفت شي نهار ما يحيدوا لي القانون ولا شي حاجه، ما نعرف اون سي جامي، ما عرفتش القانون كيفاش، واش اللي داز عامين واش عنده الحق زعما باقي يبقى ولا لا، ولا ما عرفتش. كنعرف ما كتبغيوش السوايع بزاف، ولكن كنحاول ندير بزاف باش نكمل. صافي غادي نديروهم في الثلاجه، نحاول نكمل هادشي اللي بقى، ولكن هادشي جاني زعما بيكوال اكزاكت، زعما في هو هذا هانتوما كتشوفوا. الحليب ما درتوش كامل، ما درتش ايترو كامل، خليت فيه واحد جوج كيسان. هانتوما كتشوفوا البنات، دروكا ان شاء الله في الثلاجه، نديرو في الثلاجه واحد كما قلت لكم واحد 3 السوايع حتى ل4 بزاف باش يشد مزيان مزيان مزيان، وصافي غادي نرجع معكم باش طابوطيوه مزيان باش يقط. المهم تقادو نتوما هادشي شدو، هذا شويه عمرته ما كاين مشكل، ونرجع معكم ان شاء الله باش نوري لكم التقديم الاخير. بسم الله، نبداو على بركه الله. دروكا غادي نبداو، باش غادي نبدا التحليه خاصني واحد الليمونه وحده، بنانه وتفاحه، غادي نديرها 3 المكونات. تقدروا نتوما تزيدوا فيها اي تزيدوا فيها الخوخ، تزيدوا فيها شاكان ما سون غو، واحد الذوق ديالو، واحد داكشي غادي يدير. غادي ندير فيها هاد الزيت ديال الليمون، غتحكوا الليمون ديروا فيها. الا درتو الحامض حكوا الحامض، انا ماغاديش ندير الحامض حيت ديجا الليمون حامض، ما الا درت الحامض غادي يكون زعما تخو اسيد حامض بزاف، انا ما كنبغيش الحموضيه بزاف. صافي في بركه عليا هاد الليمونه، بنانه وتفاحه. بيان سور غادي نديروا فيها اي نكهه بغيتو، بغيتو تخليوها بغيتو ديروا غير ديال الليمون خليوها، وغادي نخلطوها بالماء، وبيان سور كاين السكر على حساب الذوق ديالكم. يلا نبداو على بركه الله. باش ما نطولش عليكم الفيديو، انا الليمون قطعته على طريفات صغار، هو قطعته على طريفات صغار، حيدوا فيها دوك لي بيبان، دوك الحبيبات الصغار، الخيوط. المهم غادي نطحنوه وابخي غادي ندوزوه ديك الصفايه، باش ما نلقاوش اي زعما دوك الحبيبات كيخسروا لنا الليمون، كيكون حار شويه. فوالا. دوكا بقى لي غير التفاح، غادي ندير التفاح لا فيت في. التفاح باش نقطعو باش ما نخسر ليه داك التفاح. ملي كتقطعيه كيكون شويه كحل، قلت غادي نخليه حتى الاخر ونقطعو معكم. الفاصو راه غسلتوه مزيان، غادي نديرو القشور ديالو، حيت في الاخر غادي نصفيه. المهم ديروا نتوما على افراد العائله ديالكم، 2 3 4. انا غير كنقول لكم، انا راه غير بوحدي مع بنتي، فوالا. وهي بزاف كتشرب كاع داك، كتبغي نشري ليها زعما داك ديال العصير ديال اوشون وكتشربو. انا غير شفت مع هادو قلت البنات كنديرو، ما كاين احسن من شي حاجه بيو يشربها الواحد. البنان حتى هو راه غسلتو، حيت البنان هو الا بقى بزاف كيخسر. كنفضل ندير البنانه مع التفاحه والليمونه. بغيتو تزيدو زيدو، انا يكفيني هذه غادي نرجعها لبلاصتها.
كاين الليمون ها هو حتى هو بركه. هادشي راه فيه كفايه تفاحه بنانه و الليمونه. كما قلت لكم انا ما بغيتش ندير السيترون والليمون جوج بزاف غادي يكونوا حامضين. فوالا غادي نبدا على بركه الله. نقرب لكم هادشي شويه هنا. بيان سور كاين السكر حتى هو السكر كاين. هذا تقدروا تشربوه في زعما في البدايه ولا تخليوه في السحور ولا واحد يدير داكشي يبغى. غادي ندير لها النكهه ديال لي غابيط ديال الليمون. كاين اللي كيديروا بالحليب سما غير كنديروا على بعض المرات بالحليب كيجي زوين، ولا كنزيد ليه النكهه ديال الجي. دروكا غادي نزيد ليها انا غير غندير السكر. غديروا السكر على حساب الذوق ديالكم. انا غادي ندير جهد 3 ديال المعالق. يا بقيتو كتشوفوا بغيتو نقصوا بغيتو تزيدوا حيد هادشي كلشي هنا. صافي غندير الليمون. عفوا غادي ندير الماء. ما غاديش ندير ما غاديش نكثرو، غندير غير حتى الفوق غير باش غادي بسم الله. كيبغي عصرو مزيان، كاين اللي كيشربو خاتم. انا جو بريفير نعصرو مزيان. فينالمون غادي نخليه هكاك. غادي نزيد ليه شويه د الماء وغادي نخليه هكاك. بنتي لا ما عجبهاش غادي نقول لها تصفيه وصافي، حيت ما كاين ما احسن من بيو. غادي يطلع ليا سي بون. واحد يدير شويه الماء باش ما يطلعش، حيت كثرت الماء ها هو طلع ليا بزاف. فوالا دونك كنفضل ندير هادشي اون ديريكت معاكم. ما بغيتش نقطع زعما ما بغيتش نقطع اللقطات. بسم الله. البنات درت ايترو ديال الماء عفوا الماء سخون عفوا مع رمضان الماء بارد بزاف. تقدروا ديروا زعما القياس اللي بغيتو في الماء ماشي اوبليغاتوار. انا غادي نديرو باش يبقى ليا نغطيه وغادي نخليه ما غاديش زعما ندوقو شي حاجه رمضان هذا. غادي نخليه غادي نغلفو.
غادي نغلفو نخليه في الثلاجه حتى العشيه ان شاء الله. اي حاجه درتها البنات غطيوها، واخا كتنيطوايو في الثلاجه ما كيكونوا دوك الميكروبات. فوالا البنات، ها هو كما قلت لكم غادي نديرو في الثلاجه. جا زوين، وانا درتو على القياس اللي بغيت، باش نتوما كما قلت لكم ديروا غير نص ديال الماء باش يكون خاطر بزاف. انا كنبغي على هذا الشكل. صافي بنتي ما تشربوا ما بغاش نصفي ليها، انا كيعجبني بحال هكا نشربوا بيو. وخليكم ما تمشيوش بعيد باش نقدم لكم جوج الاطباق اللي درت. داك التحليه ديال الكاستر ديال الفيغين وجي ديال لي فروي. متمشيوش بعيد البنات. التحليه ها هي اللي قلت لكم، جي دورانج اللي درت لكم مع التفاحه بنانه والليمونه. هو خرجته قبل الافطار. والتحليه ديال الكاستر ديال لي فيغين حتى هي خرجتها، غير هي خصها تخرجوها ملي تفطروا وخرجوها، ما خصهاش تبقى حيت كاينه في هاد ما كايناش في الكيسان ولا شي حاجه غادي تقدر تذوب لكم. هي خص تاكل سيغ بلاص، تاكل في ساعه ديك تحطوها تاكلوها سواء في الافطار ولا في السحور وترجع في الثلاجه وصافي. هادشي اللي بغيت نقول لكم البنات، كتجي رائعه رائعه، صدقوني جربوها على حسابي. غادي نوري لكم الصورة. الطبقة الأولى والطبقة الثانية كي كتجي تقدروا نتوما تزيدوا ليها الفوق كما قلت لكم رقائق اللوز ولا سميتو لي فريز، زعما ديروا ليها لي فريز ولا تزوقوها بالشوكولات، تزيدوا ليها الكراميل الفوق، زيدوا ليها المهم اللي بغيتو. انا ما هادشي اللي عندي بوغ لانستون. كتعرفوا الحاجات الصحي ما كنقدروش نخرجوا طولو باش نشريو داكشي اللي خصنا. هادشي اللي عندي في الدار وصافي. اكتفيت بهادشي. كنتمنى تعجبكم البنات، ولا عجبتكم اللايك البارطاج، وكنقول لكم بقاو في دياركم وتبعوا النصائح، وكنقول لكم شكرا، رافقتكم السلامه.